السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرانس. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا في الصفحة 26. شتو ولكن قبل خصكم تعرفوا شي حوايج. غنعطيو واحد التعريف صغير على لوطر كرونولوجيك الترتيب الزمني باش نعرفوا شنو هو. رابيل تذكير. L'ordre chronologique الترتيب الزمني. L'ordre chronologique est une suite d'événements dans le temps. هو تتبع الأحداث في واحد الزمان. Pour exprimer cet ordre on doit utiliser باش كان نستعملوا هاد الترتيب يجب علينا نستعملوا les indicateurs temporels مؤشرات الزمان. ولي دات التواريخ وأزمنة الأفعال les temps des verbes. واحد حاجة أخرى خاصكم تعرفوها قبل ما نبداو هي هاد التواريخ هادو إلا شفتهم في النص قالك مرتب النص وما عرفتيش كاع أصلا اش كيهضر النص ولا ما فهمتيش من هادو كيسهلوا لك هادو خصك تعرفهم. إلا شتي 3 شرطات هي تخوازيام سيكل القرن الثالث، ولا شتي إكس كتعني ديزيام سيكل القرن العاشر، ولا شتي إكس بجوج شرطات دوزيام سيكل القرن الثاني عشر، إكس وثلاثة شرطات القرن الثالث عشر تخيزيام سيكل، إكس و في وجوج شرطات كاتورزيام سيكل القرن الرابع عشر. فحال تعطاكم النص فهادو وما فهمتيش كاع والو فهمتي والو شنو مكتوب شنو والو كتبير هادو على الأقل تاخد شي نقيطات، على الأقل تشفر شي نقيطات صافي. يلا ندوزو نقراو النص وبحال ديما غادي نشرحوه وندوزو لي كيستيون. Rétablir l'ordre chronologique dans un texte. Pour découvrir l'histoire de la ville de Rabat, tu dois retrouver l'ordre chronologique de ce texte. Au début du XIVe siècle, l'arrivée en grand nombre de musulmans d'Espagne permet à Rabat de se développer à nouveau. Le véritable essor de la ville remonte à 1912 lorsqu'elle devient le siège du palais du sultan Moulay Youssouf. Au XIIIe et XIVe siècle, la ville déclina. Au lendemain de l'indépendance en 1956, Rabat est restée la capitale du Maroc. Vers le Xe siècle, des guéris musulmans orthodoxes y établissent un Rabat forteresse. Grâce au foyer de Chellah, on a pu vérifier qu'il existait bien. Au XIIIe siècle avant Jésus-Christ, une cité antique. Au XIIIe siècle, le sultan Al-Muhad Abd-el-Moumen 1130-1163 prend possession de la région et fonde Rabat al-Fath, un poste militaire d'où partent des expéditions vers l'Andalousie. Encyclopédie Encarta 2003. دونك تشرحوا النص قال لك في بداية القرن الرابع عشر وصلوا أعداد من المسلمين من إسبانيا للرباط بداو كيطوروا هاد المدينة هادي. وقال لك ومن بعد التاريخ ديال النهوض ديال هاد المدينة الحقيقي كيرجع ل 1912 وعاوتاني ولات أصبحت مقر قصر السلطان مولاي يوسف. يعني من تدهورات المدينة ولات يعني المقر ديال قصر السلطان مولاي يوسف. وفي القرن 13 14 لافيل ديكلينا يعني بدات كتدهور. وبعد غدا كان الاستقلال في 1956 ومن تماك أصبحت الرباط عاصمة المغرب. وفي القرن العاشر ديكيغي مزيرمو يعني مسلمين أسسوا أرثوذكس، وبفضل هذاك الشلاه قدروا يتمكنوا ويعرفوا بأن كاين واحد المدينة تماك. وفي بداية القرن الثالث عشر قبل المسيح اون سيتي اونتيك تماك بحال تبنات واحد المدينة ولا كانت موجودة واحد المدينة قديمة. وفي القرن 13 السلطان محمد عبد المؤمن 1130-1163 prend possession de la région يعني استولى على المنطقة وأسس رباط الفتح، وكان تماك سماوه موقع عسكري تنطلق منه الشحنات الى الاندلس. راه شايف الشرح ما صحتوش مقاد، صحت مخربق علاش حيت اصلا النص مخربق، حنا عاد غادي نقادوه. دونك باش انا شرحت لكم جمل هانتوما غادي تفهموها هو التصحيح. Grâce au foyer de Chellah, on a pu vérifier qu'il existait bien. Au IIIe siècle, avant Jésus-Christ, une cité antique. Vers le IIe siècle, des guerriers musulmans orthodoxes y établissent un Rabat forteresse. Au XIIe siècle, le sultan Al-Muhad Abd el-Moumen 1130
130 163, prend possession de la région et fonde Riba al-Fath, un poste militaire d'où partent les expéditions vers l'Andalousie. Au XIIIe, XIVe siècle, la ville déclina. Au début du XIVe siècle, l'arrivée en grand nombre de musulmans d'Espagne permet à Rabat de se développer à nouveau. Le véritable essor de la ville remonte à 1912 lorsqu'elle devient le siège du palais du sultan Moulay Youssef. Le lendemain de l'indépendance en 1956 Rabat est restée la capitale du Maroc. يعني كيف قلت لكم في حال قال لكم ترتب النص ولا التكست وما فهمتيش كتمشي للتواريخ، يا اما تقول لك يعطيك التواريخ بالاشهر ولا بالعام ولا بهذا القرن الثالث الخامس السابع العاشر. خصكم تكونوا عارفين هادو باش كتقدر تصيب النص، حيت ممكن يعطيك النص يقول لك رتبو انت ما عارفش. ولكن من يقول لك مثلا كاين النصوص اللي غادي نشوفهم ان شاء الله، كاين العام 1950 1940 كتشوف الاعوام اللي سابقين وكتحطهم صافي. علاش انت تقول لك غيطابليغ يعني نعاود نرتب النص بالترتيب الزمني. لوغد كرونولوجيك هو اللي سبق، بحال قلت لكم مثلا اليوم غدا بعد غدا، ماشي قلت لكم اليوم بعد غدا بعدو. دونك حنا مشينا بالترتيب الزمني. الترتيب الزمني كيف قلت لكم قبل تيكونوا فيه لي دات وتكونوا فيه لي طون وتكون فيه زانديكاتور طومبوري، تواريخ والاحداث وبزاف ديال الحوايج صافي. دونك انا قريت لكم النص وشرحت لكم، غادي ندوزو لهنا. امبلويي دي زانديكاتور امبوريل. امبلويي هي نستعملوا دي زانديكاتور امبوريل مؤشرات الزمان. أنا كيف قلت لكم recopie et complète le texte ci-dessous par les indicateurs de temps دون. قال لك recopie عاود نقل النص وكمل ci-dessous اللي تحت منه بالمؤشرات الزمان اللي قلت لكم قبل. قلت لكم اللي كانوا التواريخ كتشوفوا العام اللي سبق، هذه راه ساهله كلشي غادي يعرفها. غتخربقوا في هذا السياكل، هادو راه كتبتهم لكم شي وحدين خصكم تفهموهم تحفظوهم. قال لك 1936 1895 1964 بدايه القرن العشرين. حنا نورمالمون كنعرفوا بان 1895 اللي كتسبق تبع 1936 1964، ولكن بداية القرن العشرين فين كاينة؟ بداية القرن العشرين كاينة من مورا العام ديال 1895. دونك 1895 بداية القرن العشرين 1936 1964. غادي نقراو النص. Inventé par William Morgan, professeur d'éducation physique américain, le volleyball fut organisé et défini en tant que sport seulement. Ce sont surtout les pays baltes, la Russie et la Pologne qui le pratiquaient encore. En France, considéré comme un sport de plage, elle ne connut de succès véritable qu'avec la création de la Fédération française. Reconnu comme sport olympique à Tokyo, le volleyball connut une popularité croissante et ce sport compte aujourd'hui de 65 millions de pratiquants dans le monde. النص كيهضر على الفوليبول. قال لك الفوليبول تختار من طرف واحد السيد اللي سميتو ويليام مورغان اللي هو استاذ ديال التعليم الفيزيك الامريكي. الفوليبول تنظم في واحد الرياضه بوحدها، ومن بعد خاصه شي بعض الدول اللي بي بالت بحال روسيا وبولونيا كانوا هما كيمارسوا، كانوا هما بحال تقول اول وحدين كيلعبوا هذاك الفوليبول، يعني الرياضه كتكون في الشاطئ. وفرنسا اعتبرته واحد الرياضه ديال الشاطئ وتعرف بواحد النجاح، ولكن الا من بعد واحد الكرياسيون واحد الابداع ديال لا فيديراسيون فرانسيز. ومن بعد ولا معروف في الرياضه ديال اولمبيك طوكيو. وفوليبول من بعد حصل على واحد الشهرة كبيرة ونجاح كبير، ولا حاليا كيلعبوا هذيك رياضة الفوليبول تقريبا 65 مليون ديال الممارس في العالم. هنا كيهضر على الفوليبول. دونك رتبوا النص. Inventé en 1895 par William Morgan, professeur d'éducation physique américain. Le volleyball fut organisé et défini en tant que sport seulement. Au début du XXe siècle, ce sont surtout les pays baltes, la Russie et la Pologne qui le pratiquent encore. Alors, en France, considérée comme un sport de plage, elle ne connut de succès
véritable qu'avec la création de la Fédération française en 1936, reconnue comme sport olympique à Tokyo. En 1964, le volleyball connut une popularité croissante et ce sport compte aujourd'hui plus de 65 millions de pratiquants dans le monde. سينا ندوزو التمرين الاخر قال لك écrit un court récit historique ayant pour sujet un événement un personnage important. نهضروا على واحد الحدث تاريخي اللي عنده علاقه بشي شخصيه مهمه ولا شي حدث. ديما هاد التمارين تكونوا في الاخر هادو كنجبدهم من جوجل باش نوضح لكم هادو. البحث كيعطي لك انت تمشي تكتب واحد الغيسي هيستوريك واحد الحدث تاريخي ولا واحد السرد تاريخ كتهضر على شي مدينه شي قاره شي شخصيه هذا كتجبدها من جوجل. انا هادو كنجبدها من جوجل ماشي من راسي حنا ساهل دير جوجل غتمشي لجوجل ودير غير سي هيستوريك وراه تجبدوا لك الملايين المواضيع اختار واحد فيهم دونك ماشي شي حاجه صعيبه. انا دابا بلاتي نوريكم. شوفوا بالنسبه مثلا كيف قلت لكم نريد كثرني كيف قلت لكم غير سي هيستوريك هو واحد الحدث تاريخي غتمشي لجوجل ودير غير سي هيستوريك فهمتوني ديال بيرسوناج ولا ديال شي شخصيه ولا اي حاجه وراه غادي تجبدوه. حتى المواضيع كيخصكم نتوما هاد المواضيع ديال البحث انا كنقرا النص كنشرحو لكم كنخرج لكم كنعاونكم على شي حاجه. اما البحث عنده علاقه بكم ما عندوش علاقه بيا انا. ملي درتي غير هيستوريك ديالنا برودكسيون كري ممكن بزاف المواضيع تقلبوا عليهم بحال داكشي انا ما عنديش بيه علاقه صافي انا كنشرح لكم. يلا المهم انا ديجا خديت واحد من الانترنت وكتبتو بلاتي نشوف فين هو. هذا ما دارش من الصفحه دات 22. نكملو. انا قلنا écrire un court récit sur un événement historique نكتبو على واحد التاريخي ونستعملوا هاد العبارات هادو راه ساهلين دابور بوي ensuite enfin يعني صافي. هنا كنستعمل هاد دابور دابا بوي من بعد ensuite enfin يعني بحال كتقول ما نعطيك مثال يعني دابا انا راه كندير الدرس من بعد غادي نلوحو من بعد تفرجوا فيه اخيرا غادي تستافدوا اوكي ولا اخيرا غادي تحط الامتحان يعني بحال كتخرج مني واحد ليكزامبل صغير. او ديجا انا مخرج واحد ها هو نقرا لكم. قال لك rédiger un récit historique. دابور بديت دابور يعني هنا قال لك نكتبوا شي غيسي هيستوريك شي حاجه تكتبوها نتوما من اختياراتكم شي موضوع ولكن كتبداو بدابور. دابور l'invention du télescope dans les années 1600 a fait faire un pas de plus à l'astronomie. Puis هنا دخلت بوي لان كاين جمله اخرى يعني ومن بعد puis l'étude des objets célestes était possible mais personne ne l'avait fait systématiquement. En 1610, Galilée a vu les lunes de Jupiter à travers son télescope et a trouvé 3 étoiles près de la planète. Ensuite انا دخلت ensuite علاش لان هادو كتدخلوا جمله ورا جمله يعني كتبتو شي غيسي هيستوريك ولا شي نص راه الجمله الاولى كتبداوها بطابور من بعد بوي من بعد ensuite من بعد فهم ماشي حاجه صعيبه. Ensuite quand elle explore davantage elle s'aperçoit que 4 étoiles ont changé de position autour de Jupiter. Enfin, enfin, elle a conclu que les étoiles étaient en fait des satellites en orbite autour de Jupiter. Elle a confirmé. هنا كيهضر بان شي واحد قال لك اكتشف بالمجهر ديالو التلسكوب واحد هاد شنو يقولوا ليه واحد الاسترونومي واحد الفضائي ودرس عليه وهكا وفي 1610 هذاك قال لي داك الشخص شاف دوك الاقمار هي بجوبيتر يعني الاقمار جوبيتر هي بالمجهر ديالو وشاف واحد النجم كيتحرك. دونك انا ماشي حاجه مهمه هنا الدور ديال هاد التمرين هذا هو دير هاد العبارات هادو دابور بوي اونسويت اونفان هذا هو الاهم دير هاد العبارات هادو. ما هنا غير هيستوريك وخاصك تكتب اي حاجه ماشي مشكل فهمتي حيت كل تمرين عنده الهدف ديال كل تمرين وفاش مهم.
هنا قال لك اكري ان كور ريسي هيستوريك ايون. هنا عاوتاني واش شرحت لكم قبيلات، يعني كتكتب شي حدث تاريخي كيف قلت لكم. بالنسبه اللي ما تعرفش يكتب ولا معلوش مع الفرنسي ولا ضعيف، غيمشي لجوجل ويدير ريسي هيستوريك، يعني حدث تاريخي، مثلا مدينة وجدة ولا مدينة مراكش ولا المغرب ولا عاصمة ولا مرابط اللي كانوا يجبدوا لي بزاف من الانترنت ويحط داكشي. انا خديت لكم المسيرة الخضراء على واحد الحدث ديال المسيرة الخضراء. La marche verte est une grande marche pacifique partie du Maroc le 6 novembre 1975 vers le Sahara espagnol lancée par le roi marocain dans le but de le récupérer car considéré comme faisant historiquement partie du Sahara marocain. وانا درت اكسيتاع ما كملتش علاش، حتى هذا النص هذا خديته لكم انا من جوجل. وبالنسبه لهاد المواضيع ديال غير هيستوريك راه بحث، هاد المواضيع متعلقه بكم نتوما. انا اللي متعلق بيا كنقرا لك النص، كنشرحه لك، كنخرج لك لي كيسيون، كتسالي فيديو، كتعاود تفرشي باش كتستافد. هذا هو الدور ديالي. اما داكشي تبحث فوق من انت. يلا كنتمنى تصل على الفيديو 1000 مشاهدة في ساعتين او على الاقل. وما تنساش بارطاجوا لاشي مع صحابكم لي زامي. وشكرا للاباء والامهات كلشي كيتابعني، وشكرا لكم.